قالوا سيادي يا سيادي، كان يا ما كان حتى كان في قديم الزمان وسالي في العصر والأوان، واحد الراجل ماله متيل في الرجال، ما هو طالب ولا قاضي، ماشي قايد ولا باشا، وما هو حتى واحد من العيال، ولا إني حارو معاه الطلبة والعوام، زادوا في قرابه وجوابه في نابه، جوعه في كرشه وعنايته في راسه، هما قالوا فران وقد الحومة، هو واحد يدان. راه والموت راح يدان، في المدرسة حاضرين معاه يدان، واللي دار فيه الخير يلقاه يدان، واللي جبد عارو ما ينساه يدان. وعييت فيها امي يذبح دوك الخرفان وحلف هو لا بغى يذبحهم. كنت ذبحها جوج وخلى جوج. وقلت هالي قال لك خاصو نعجه باش يخلي خمر الزريبه. ورا عادو الحق. وحتى انت يا امي راه غير اللي بغى يدير فيك راسو يتشكى عليك، ما تقلقش مني. واه ماني انا قلت شي عيب، والراجل راه عادو الحق. راه خاصو ينقح الزريبه وزيدو نخيم الكاميرا قادم سوقهم، طفل راه هابل على الطفله، ولا بغاو نسو بيتنا راهم يقاوموا عرس ولدهم. واخا امي، ولا اني خميس ولدنا راه خصنا نكونوا بيه. ما بيني وبينك انا كون ما كان خميس ولدنا شكون اللي غادي يقبل على ديك الهبيله ديك الشيطه ديال بنتي انا؟ ايوا راه خاصها تشري معنا ولدنا يوما، رام خير ومخميره مكديره في الزين او شاريه الرجاله بالذهب وبالفلوس. فهادي عندك الحق، متافقه معك امي، ولاني تحنا هادي هي الوجيبه باش نتفايشوا على نسابنا وعلى هالقبيله ونديروا الفال لاولادنا ونبينوا لهم خيرنا باش ما يبقاوش حاقريننا. على هادي عندك فيها الحق، عندك فيها الحق. وهي لعاونتيني على حديدان باش على القليله يذبح جوج الخرفان. واش قلتي؟ وامي تي اش قلتي فهادشي اللي قلت لك؟ صافي حديدان غادي يذبح الخرفان. واش غندير في شرطي الطو على بو فرطوطو؟ ايوا حسبي النعجه دخلت للزريبه. هاي عرا زيدو زيدو انت زيد زيد زيد. صباح الخير سي الشيخ، قالي كبا ومرحبا بكم عندنا غدا. اها انا اش عندكم بسلامه؟ الله يجعل كل شيء ببارك مسعود. غادي نتزوجوا انا واختي. شنو هو؟ اش كتقول ولد حديدة؟ والله حتى غنتزوج انا واختي. لا كاين اللي كيتزوج باختها ولا بوكم باغي يخرج شي عرف جديد؟ لا بغيت نقول غنتزوج انا والكميشه. لا حول ولا قوة الا بالله. لا سيد الشيخ، لا اللي بغى يقول لك دابا انا هو العريس وهو العروسة. نعدو الله يجيب. لا خو العروسة. ايه خو العروسة والعريس خطرة وحدة. ودي راه حيرة هذي وصافي، وكاع داكشي اللي في بوك شطارة، انت ولد حديدان خرج فيك خسارة. مسعود. نعم. هاد الدريرقين راه كتبان مقلوب عليهم البردعه،
سير معاهم عند القبيله ودق بدار بدار وعرض عليهم كاملين. يا الاولى سيد الشيخ، وما تنساش لسان حلو والكلام معبور. كون هان يا سيد الشيخ وما تحتاج توصي، كلام رطب وكيعطب. وما تنساش هاد الدراري خليهم بعاد، لا يتبهدلوا بقوة الدقان ويبقاو يتسناو في حلال البيبان. كاين سيد الشيخ كون هاني. اي ما تنساش راه هذه هي الوجيبه اللي حنا كنتسناو من زمان ديال خونا وحبيبنا السيهم حديدان. فهمتك سيد الشيخ، فهمتك فهمتك مزيان. يلا تبعوني. يلا زيدو الرم عدت الرزيد اسيا. يلا زيد زيد يلا زيد الرزيد عدت زيد عيطتي خالتي دلاله. اي بغيت عاد نسولك، واش تمك شدت رجليها هاد اليومين؟ درك انا مابقاش عرفت واش انتي العروسه ولا لا. لا خالتي دلاله ما خفاكش، امي وحدانيه عوينها ربي، راه سايره توجد. راه سايره توجد، تتوجد للعرس وتتجمع حوايج العروسه اللي هي انا. يقول لك سايره توجد لك في البتات كي داكشي يا خالتي الدلالة. ايوا راه ما جابتهاش الدار. كيفاش يا خالتي الدلالة؟ فاش خطينا الصواب؟ راكم خطيتوا الصواب هي، وخاصها تجي عندي وتسولني اشنا قاعيتنا واش كيجيبوا معاهم العروسات. سمحي لينا سمحي لينا خالتي الدلالة، ما في بالناش امي عند راسها العروسة تتوجد حويجاتها على قد جهدها. كيفاش على قد جهدها؟ يا ولا لا ما في خباركش، احنا راه ما كتعتمدنا العروسه العتبه حتى كتسبقها النعجه. النعجه؟ اي نعجه تدخل الزريبه قبل ما تدخل العروسه للخيمه باش ما تجي الدريه تروح حتى الله يطلق حزامها دغيا. ايوا هذه عمري ما سمعتها. ايوا انت سمعتيها، انا بنتي دوحه راه صيفت معاها نعجه صحراويه تولد عاد ثلاثه، ما جات نعجه تولد حتى سربك التاية بنتي ثلاثه. ايوا لالا من اليوم حسبوها دخلت لزريبتكم. انا بدي نقولها لامك هي الاولى. قال لكم سيد القاضي حديدا باللي غدا عنده اللامه غادي يجوج وليداتو بجوج ان شاء الله. ايوا سيدي الله يجعل كل شيء مبارك مسعود. ايوا راه قال لكم باللي الهديه عليكم واجبه اليوم قبل غدا. سيدي اش من هديه؟ ايوا انت كتشوف ولد حديدان ونسيبو. جايين معايا كنجمعو عند الناس ديال الدوار. ويلا ما عطيتش اش خيطرة؟ انا ما عليا والو، انا غير مرسول وما عليا غير نقول لك كالله في العون. سيدي الله يجيب. ولكن اسي انا من جهتي راه ما كاين مشكل، ولكن سيد القاضي حديدان غادي يصيد لك شي مصيبه ويجر لك رجليك لشيخيه. ايوا تولي عوض ما تعطي الهديه تعطي الخطيه. سيدي راه هادي نيش خطيه. ما سمعتك شي مزيان. حسبي الله ونعم الوكيل، بلاتي نشوفوا الوليه الا كان عندها شي حاجه في بيت الخزين. ايوا سير سير الله يكثر خيرك. عافاك عافاك
خالتي لا مال الله معايا زوقي فمي تجيب لي النعجه الصحراويه عافاك. صحراويه مي غتجيبها لك؟ ماشي شغلي طير للسما ولا تغطس في الماء، انا رانا تنموت على الولاده خالتي الواضحه. يا الهبيله هزي وحده من ديالكم وديها ليهم. لا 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 ديالنا ما تيولدوش بزاف، يلاه واحد في العام. ايوا انت يا مباركه الا ولدتي واحد يونسك بين ما جا خوه والو. وتقولي وتقولي واش ندي شي نعجه من ديالنا؟ انا رانا بغيت لي تتاهم وداهم وزايدون انا رانا من نعجه الصحراويه خلاقيت. ايوا انا بنتي غنقولها لامك ايوا الله يهديها الله تعطيكها وحده من ديالكم. ايه ايه راه هي نيت حلفت حلفت حتى تعطيني ديك النعجه الشارفه الخارفه عندنا اللي كاع ما بقات تتولد. عرفتي الا مشات تعطاتها ليا راه والله تندير شي مصيبه في راسي. ايوا الله يحفظها بنتي ايوا الله يهدي امك ما حتى هي راه عاصيه بحالك. ويلا دابا وبلاتي يا بنيتي شوف القانون خلي نحيد هاد الشيء من يديا. وعرسه اجي وحسوا هاد الخير هذا. الله يكثر من امثالكم. شوفي تياه راه باقي عندك جوج ديال العبانات ديالي انا اللي نجاهم وما توصيني ما نوصيك. تي عارفاني انا ما تنشد وصيا على تصدعيش راسك معايا باطيله. ايه عندك الحق ولكن يا بنيتي ترى اللي فيا ما هناني ما لقيتش نشد لساني ولا بدا ما ندوي. يا بنيتي ويا بنيتي لا سديش كلشي خلي بعدا غير حتى ترصي. ايوا ما نعلى فالك ما نعلى فالك امي انا رانا غادا نرصى ونرصي وندير الجدر ونجدر وندق الوتاد ونولد الولاد امي الولاد الولاد الولاد. ان شاء الله بنيتي ما تديش عليا راه فمي حارقني وما بغيتكش تدي هادشي كلشي في خطره وحده. شوفي هانتي ها الباب حدا الباب وفين ما خاصك شي حاجه جي ديها ما كاينش لي يقلع عليك. امالي انا بلا راجل تنبقى خيطي بيطي على دار امي. واخا بنيتي هكا قولي بي ودير قليب هكا فيمي ودير فيم ونوضي نوضي امي عافاك جيبي لي جلابه ديال بنوضي. اين وحده هذيك اللي سدا فسدا؟ لا واه بنيتي هذيك باقا عمرو ما لبسها. هكيلي على المراه لا تي باقا عطاه معاه فيه رجع ياك هو نساكم شات تجوج وعمرو ما سول فينا. ايوا لا واه شي نهار يرجع شي نهار بنيتي يرجع ويلقانا كاع حويجات وفرقناهم. امال نحنا غنفرقوهم؟ انا راه غادا نعطيها الراجل خميس. أبنيت يا تبارك على غاد الشي اللي غادي بيه الحزيزيرة. ايه ايه اللي ماشي حزيزيرة تيجي الراجل هربان عليك ومازال لما ليه الحوايج. واخا واخا يا الناشفة من اللحية ها يا الشقاسة مقابلة معايا انا امك كلمة بكلمة ما حشمتيش واش انا امك ولا شنو؟ شوفي شوفي اللي سيرة تتنغصي فيا وانا عروسة اشنو زعما ما باغيانيش نطلع في ليلة عرسي قدام الناس. شوفي ياه راه الا ما حشمتيش انا اللي غادي نطلع فيك جنوني دابا ونهبطك الارض ونشتف عليك نشتف عليك نشتف عليك صح ما يتمكن. ايوا دابا تشداكيني. يا قول لي يا سي ام حديدان
جمع جليل وتايا وفي الاخر لطمهم الغيس يولي يدخل الفره ما سبتوها مولاي تطلب الحمو. هي الليله السيهم حديدان مارس بالحق غد على النبوري غادي يجمعوه مهرس. إلا بغى الله هذه هي الخرى ليه كاع القبيله زنتهم عليه مزيان كل شيء لخط لا اللي عطى القليل ولا اللي جاد بالكثير. هي قول لي يا خونا في الله طاح في الشبيكه مزيان أسير غوت لي على دوك الرعاوين اللي ما قدوش عليه دوك لي دغيا حطوا السلاح ودغيا تكمشوا هربوا سير غوت لي عليهم غادي نجمعهم لي كاملين. نسيت ما قلت لك اسيد الشيخ راني تلاقيت فهاد الصباح بإسحاق وقال لي نبلغك باللي باغي يشوفك وعندو لك شي خبار. مزيان خليه يهضر معنا باش نتجمعوا على داك مسخوط الوالدين ونتاويو ليه الكلام. واش نعاود لك واه يا ناري يا خميصه على هديه كون شتي كي دايره يا خميصه تي نجي لهنا اجي هنا ولي نكمل لك اش نقول لك يا خميصه والكميشه تبارك الله والصلاه على النبي عليه هو وخميس وزايريني شطحه خميصه هاك مالك هاك مالك هاك مالك هاك مالك تبارك الله والصلاه على النبي عليهم الله يحجبهم من العين وصافي اجي لهنا صاحبتي كي الغدا ويلي انت ما خاصهمش صاحبتي يشوفونا راه عيب وراهم كيعرفوني وشايفيني من شحال هذا رانا عارفه وشايفينك من شحال هذا ولكن اليوم راه عزك خاصك تخبي عليهم صاحبتي وهادي عمري ما شفتها الله يستر والعريس كيشوف العروسه كل نهار كل نهار ونهار العرس اللي الناس كلهم عارفين عاد هي خاصها تخبى نعطي نعطي معلوم خاصها تخبى الا بغات تكون عروسه زيدي زيدي عرس حياتك
سيدي عاد صحيتك تقاد لك وتخلق عليك باش تباني هوك تديري هوك. تبارك الله تبارك الله على العروسة. عشوية عشوية. فين راكم؟ خويتي شويه ما تشوفي باس كي شتي ملي هزينا الهديه بداو العيالات يطبلوا يا من فرحتها هزها الحال مسكينه بدات تشطح تشطح تطيحوها المسلمين يا بخرنا ليها بالجاوي بالعود القماري يا بزز بزز باش فاقت لينا ياك خويتي الواضحه مسكينه الله يا ربي الله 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 بقات في الكاز الزغيبيه هي قول الكاز الصغير اللي مقيوسة وبرياحة حولها من طورة وكلامها فزعي إوا غير عدروها إوا ما جافتهاش الدار أم السلطان غايبة أش غادي يقولوا علينا أهل القبيلة مزوجين بنتنا غير بزز غير قلتي فاقت مالا ما جات معاكم باقي عظامها كيضروها خليناها تسارح إوا أنا غادي نجلس مع العيالات شوية إوا من بعد نمشي نطلع عليها ونجيبها معايا عظام عيد الروح اللي فاعده شي عظام هداك اختي دلالة خضرة حلفت عليهم بالكفر اللي جات مع الهدية وعليش بقى غا كتبكي وفمها غصبت ولدي غصبت ولدي يا ولدها راه تزاد مغصوب الله يعطيها الدم هذاك راه طلعان صلاته هو بنادم وبكي عليه الناس ما علينا ديروا ما كاين باس على عينين هالقبيلة تتفوتوا لامتكم بخير يا ولدي يا خضرة يا خضرة اللي طلعنا هاد العام على بقات فكرة ما ناش دلالة على ما خليت داك الكميش هاي يقلب عليك وجهه وخصبتك فيه نيت كيف كتقولي راني ما زغرتش عليا زغرتها على ما وكلتو لصالح مار ومخطبع وكسكست لي نيت بيدي الميت راني مانيش مرا حرة حرة اويلي يا امي الله يهديك هو راه ميت خلوق اش بقى خاصو على الموت علاش عليك تزعزعي الموتى وتشقيهم وتكسكسي بيديهم كسكسي لي بيدي هو نيت والله لا لا عندك فيها الحق ترى خيري تضحكوا ولعبوا وفقسوا خليوا خضرة تفقس يلا يلا تفوجوا على راسكم مع العيالات يلا صح انا غادي نمشي نطلع على الرجاله نشوف يسحق واش ويلي زويلي يا امي يلا نفوجوا شويه يلا وسك إسحاق ودابا تخياتي هما فينا هما وزعما اليوم رحنا دايرين باش نجمعوا نعم سيدي راه كلهم مشاو يباركوا الحجيدان مشاو يباركوا ولا مشاو يزردوا مضروبين على كروشهم
دغيا نساو خيري. نعم اشيدي، ما مشاوش يجردوا حاشاك، هما مشاو الدولي باش يجرد. كيفاش؟ نعم اشيدي، داروها شبا كاع اللي عنده شي هديه تهالي باش يحزرو. قول لي ربعت الحزاره، ولكن ولا علاك لا بين دمو ويتمو جايين راجعين حادرين روسهم كيشغل الكلاب، ولكن هذيك الساعه غيلقاو الباب عدي مسدود. نعم اشيدي، رانا خممت واحد التخميمه وجيت باش نقولها ليك. وكيش شتي دابا ام الشعد مراتي هزت راسها ومشات فحالها من القبيله. ياك ما كاين باس. مشات نعم اشيدي غضبانه عند اهلها. ايوا حتى انايا خصني نمشي فحالي، ما بقى عندي ما ندير هنا. كيفاش ما بقى عندك ما يدير هنا تمشي بحالاتك؟ ماك تا غضبان؟ وحنا زعما معولين عليك وانت باغي تخوي بينا. ايوا نعم اشيدي من شحال هادي وانتوما كتقول لي نهز قلوعي ونمشي فحالي. وداكشي كان زمان قبل ما يجي حديدان، دابا السي راه حنا بغيناك تعاوننا عليه. ايوا نعم اشيدي، انا غادي نعمل جهدي باش نمشي نقلب على النشاب ديالو والحشاب ديالو واصلو وفصلو، ومنين جاب ديك المطرقه والشباب اللي لحوا عندنا هنا. حتىك صح، هذاك خيذا راه مازال قعدنا تزبلها وقفرها في جهه اخرى. وليني انت، انت فين غادي تصدو؟ انت ما عارفوش منين جاي وهو عمرو ما عطانا راس الخيط. ما تخافش عليا انا ماشي دي، خيوط الكبة كلهم بين يديا وشليت الشام دين شيبتو وحكات لي كل شي ورشمت لي الطريق منين نمشي. هاكاك هي قول لي كيقولوا الفران تمنين كدخلك العافية. قال لي هم من فمي. ايوا دابا اسمع لي، دابا الا كيقولوا السك اسحاق اجه السك اسحاق. ايوا نعم اشيدي، انا غادي نمشي هاد الليله وما نرجع حتى نجي معايا الكلاب باش نقلع الدرسه مشوشه من هنا. ما عندي ما تسالك وما نكرهش. نعم اسيدي، تعاوني بشي بركه تاني. داتو ومقصرين مع راسهم، حنا ما عرفت مالهم سدنا عنانا. ايوا صافي تا انت خميس، انا هذيك حتى هي قصاره. اجي. لا واش عطوك تعشاي؟ لا انا شبعانه، انا كنموت من الجوع. ولا هوني كره ما قاس ندي تعشى ونصرف العضومه. اجي خميس، فين غادي؟ نمشي نتعشى، راهم سادين علينا الباب بالساروت من برا. والحبس هذا مي أمي وحنا أنت بعدين نتعشى. أخميس تحسبر شوية، راه قرب الصباح يصبح، هاو غيجيبوا لينا الفطور حتى لعندنا. واش بنتي واش غنصبح حتى الفطور؟ إيوا إيوا جيت نعسو وأنت تنسى الجوع. أنا ما كيجينيش نعس، ما كنتش واكل. واه هنيت، ما خاصكش تنعس أخميس، أنت زعما انت زعما عريس. ها؟ راه اللي عريس ما ياكل ما ينعس. راه اللي عريس ما ياكل ما ينعس،
راه خاصو يبقى سهران خميس. قلت عليك الله الكميشة اللي قال لي غير جرب راه الزوازي وخصك تبقى جيعان وسهران وزيد في الصحة وسد اللبيبة وانا مخنطر اخويا المخنطر وانا مخنطر. جيتي جلستي هنا شتعاد ياك ما كاين باس عرفت كمي بتعزيز عليك خميسه وما سخيتيش بيها ولا اني امي راه هذه هي الدنيا كلشي غادي ودايز غادي ودايز انت عارفه كلشي غادي ودايز علاش لو وقفتوا لي يدي وراجلك في طريقي اش من طريقه امي ما بقاش فيه بنتك نبقى فيها راسي لكراني بارزه معاهم الليله كما تمر تيو راجلك اللي وقفتو ليا طرق سعدي مش بيت كاديد شان نقول كاديد دايت كل الله حديد مال حديد دال اش دال عاوتاني ياك الحاولي وذبحتو والعرس درتو العرس ديرو لي انا العرس راه ديرو لولادك فانا راه دارت ليا معاكم كنت حرة ديال راسي تا وليت خاشي قمقومي معاكم خليتيها تراني وليت عحوازة حقا نسلمتكم الجامي بيدي غزيتو فيا حاشا نسيبتي ما عمرني شتك مقلقة بها اليوم ياك ما انتي اللي خسرتي لها خاطرة حيدي من تم نوضي خليني نجي حدا نسيبتي ونشد بخاطرة قولي لي يا نسيبتي شكون يخسر خاطرك مالك تساح ديدان خليني ما نقدرش نخليك في هاد الحالة والليلة كل شي فرحان قولي لي اش ندير باش نجبر بخاطرك بصح حنيت بغيت نجبر بخاطري الله يهديك امي سكتينا انتي خليني نعرف نسيبتي اش بغات باش ترضي عليا الله يرضى عليك وانا لا بغيتي تجبر خاطري هي اللي مشيتي من ساعة دروك عند اسحاق وتصالحتي معاه وقول لي راه قالت لك دلالة صافي غسلم راه قابلة تتزوج بيك ياك ما مقلبها الطياب خليتيها جالسه حدا الكانون بلا قياس حتى داخلت ولا تقعد تهيطر راه انت اللي مقلوب وبقى تهيطر والله ما مشيتي عند الراجل بساعه دروك دابا وقلتي لها تهضري انا قلت لك حتى دير واحد الفضيحه في هاد القبيله اللي ما عمرك ما شفتيها كاينه شي فضيحه اكثر منك انت يا فضيحه نيت شوفي نوض ندفعوا له شق وخلينا نفرتكوا هاد الشقله انت والله ما سكتي وتكمشتي يا حتى نربطك ونجيب لك القيصرك ويقعدك مع ضلوعك كيف درت لك في القبيله الاخرى ياك
واخا دابا نشوفو انت بغيتي نعاودو من الاول والله تنعاودو حنا من الاول وصافي امي صافي صافي لا تنصافي انا تشربي يلا دواحه هانا جايه اش كاينه لالا يانا والو غير بغيت نقول لكم بلي خويا حاج القهمه علال مشى للدار ها وصاب لالا خضره ولات شويه وجابها سمعتي اش قالت امي هاي سمعتها هات اخرى لي ايه تبغى تحط في عشاء عاد جايه وبلاش عليها تجي بلي ما راضياش تجيب الهديه بيديها فينا هي نيت فين هنا هي نيت نمشي نوريها لي كيفاش انت ما راضياش بينا حشومه حشومه لالا دلاله راه الناس غاديين يتفرجوا فيكم غادي يتفرجوا فيها هي نيت اللي غادي نمشي نفتح لها سريرتها ونشوف لها ليكتها ونوريها كيفاش اللي ما ترضاش بينا قالت مولاتها رضينا بالهم مرضى بينا بيتنا عد روسنا اسمح لنا عد رجلينا احنا حضرنا روسنا وقللنا مشاننا وتناسبنا معاكم الساعة انتوما ماشي ديال الكبرانية اما سركم نيت الواحد يفش حناكم او ردها في وجهكم او خليكم نيت تمشوا تقلبوا على شي وحده من العوام من سهمكم ومن مقامكم ايوا لاواه حتى انتوما راكم تناسبتوا وعرفتوا مع من تناسبوا خويا علال راه ماشي من والو القبيله راه الحاج على القهنه ايوا لالا حتى انتوما راكم خديتوا بنت القاضي حديدان ايه ايوا زيدي زيدي انا ماخشي عندك ما تقولي قولي ولا صافي تقاداوني وتبرمي تبرمي خليني نمشي لهذيك الشارطه ديال الخضراء فين هي فين هي زيدي نشوف فين هي بعدي لي وانا على الشيطان انتوما انا على الشيطان انا لالا انا على الشيطان والغمت وراح دي